بلش. okay، هاي شو اسمه ال MICROMASTER. بدنا نعمل تجربه ال skip frequency. عملنا program لل parameters انه يعمل skip عن frequency 25 وال bandwidth 5. فهلا حنبلش نزيد ال frequency من هون، صور هاي manually، ونراقب ال output frequency كيف حتزيد. تزيد، تضل تزيد لحتى توصل 20، بعدين حتوقف حتى لو احنا زدنا من ال manually. هلا عم بزيد انا بس مش عم بتزيد. مرة واحدة رح تطلع، وصلت 30. هلا حنزل، صورني وانا بنزل، عم بنزل بس مش عم بتقل ال frequency. بس توصل حتنزل مرة واحدة، بس توصل ال frequency اللي بدنا اياها حتنزل مرة واحدة.